السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا، كل عام وانتم بخير. رمضان كريم إن شاء الله. قربت ساعة الإفطار وبدنا نساوي أكلة سريعة، فدورت أنا بهالبراد عملت سبانخ. فشو حساوي؟ حساوي سبانخ بالزيت، إن شاء الله تعجبكم وتدعونا عليها. سهلة ما بدها شيء. شو بدها السبانخات، هذا نص كيلو مغسولين ولا أحلى منهم. عنا بصلة وسط فرمناها ناعم، عنا جوز للزينة، عنا حمض للطبخة، دبس رمان للطبخة، شوية سماء، معلقة صغيرة سماء، عنا فلفل أو 7 بهارات، ملح، بصلات جوانح مشان الزينة نأمرهم، وعنا الرمان كمان للزينة. ف3 للزينة والبقية هدول المكونات تبع الطبخة. ولا تنسوا كمان التومات، هدول حوالي 8 أسنان صغار قطعناهم شقف صغيرة. هلا بنبدأ ب4 معالق كبيرة زيت زيتون، بنشغل عليه هون على الوسط. بنبدا بالبصلات. شايفين شلون اخترعت هي مشان المعلقه وين ما تعرفوا وين كنتوا حطوها، لك شوف تعملوا هيك زبطت. فهلا بس ليحمى شويه زيت بنساوي البصل جناحات. مشان ايش؟ مشان نأمرهم، مشان الزينه. هلا بنحط بصل جناحات او جوانح بيقولوا. بلشوا يحمروا، بدكم ديروا بالكم عليهم هلا وتحركوهم. معكم يكون عندكم شوكه مشان راسا نقيمهم، وقت بدنا نقيمهم على الصحن له محرمه من تبع المطبخ مشان تغب الزيت تبعهم، وهن وقت يبردوا بيتأمروا. هلا صار لهم حوالي 18 دقيقة على نار وسط. طفيت تحتها هلا، بقيمهم برفعهم. هلا بعد ما قمنا بصلات طفينا تحت النار شوي مشان يهدى حرارة الزيت. بنحط بصل المفروم الناعم، بنحرك شوي على وسط، بنحطه شي 5 دقايق لحتى يدبل. دبلوا. هلا بنحط شوي من الثوم، معظمهم بنخلي شوي بالاخير مشان يعطوا طعم الثوم فريش باخر الطبخه. نستنى عليهم دقيقه، بعدين بنحط السبانخ، بنحط السماء حتى يعطي طعمه طيبه. هلا بنحط السبانخ شوي شوي، ما تلاقي لحاله هو دبل. بيدبل بنحط غيرهم. شايفين شلون دبل؟ هلا بنحط غيرهم هيك هيك لحتى يحطهم كلهم. هلا بغطي عليهم شوي، بغطيها بستنى عليها شي 5 دقايق. هلا 5 دقايق شايفين شلون كشوا، صار لونه حلو كتير. بنحركهم شوي تانية، بنحط عليه هون. هلا بنقدر تقدير، هي معلقة 2 3 حمض، زيت زيتون نحط لها معلقتين، نحط التومات البقيانين، ونحط هيقدم بقيان له شوي يقدم. نحرك ملح وفلفل، نص معلقة ملح، 7 بهارات، ربع معلقة، نص معلقة. نحرك. شوف اللون ما احلاها، اللهم صل على النبي. خلصت. هذا نطفي تحتها وبنحط لها معلقة دبس رمان. اللي بده ما بده بيمشي الحال بلاها. نحن بنحبها بالشام بدبس الرمان، كل شيء بيحطوا له دبس رمان. حطيناه بصحن تقديم، بنزينه هلا بجوز على الوش مثل ما بدكم تسووا ديزاين. شايفين لونه محلى اخضر بياخذ عال. قد ما بدكم جوز حطوه. هي رمان كمان ظريف عليها وشها.
واخر شيء البصل كتير سهل ظريف، بيساوي المجدرة كمان. شايفين شو مقرمش محلاه؟ عم بكسر. اسمعوا قد ما بدكم حطوه. ان شاء الله جربوا بيتكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب دعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.